عليكم السلام. شلونك؟ زين. ودك تسافر مع ابوك وين؟ دبي، لأن في برج خليفة. انت راح تسكن ببرج خليفة؟ إي، لأن أنا أحب برج خليفة، شكله حلو. رعاك الله يا ذكرى ليالي اللي تمر البال. ايش عرفك ببرج خليفة؟ لأن مرات رحت بدبي وشفت برج خليفة وأبوي وراني إياه. لما كنا بستاربكس وأبوي يسوي كذي، كان بعدين شفت برج خليفة شطولة. صورت معاه؟ صورت معاه. إيه. لا، مو بأيبادي، بتلفون أمي وأبوي. أنت تحب تسافر ومعاك الأيباد؟ إيه، لأن إذا أروح بالطيارة، أقدر أطالع ألعب أشياء، مو أطالع بس يوتيوب، ألعب. شنو تلعب؟ بلوكس. إيه، okay. المهم أنا ما بطول عليك، أنت ريال وراك سفر. يلا، تبي شيء؟ أنا لا. أبي شيء. قول. كريك تاور قاعد يسوونه؟ متى بيسوونه؟ أدري متى يسوونه. دبي كريك تاور قاعد يسوونه الحين، بس الحين صغير. برج خليفة قاعد يصير أطول، بس لأنه يمكن كان ويك يسوونه. الله، تحب برج خليفة وعندك وايد معلومات عن برج خليفة. لأن أنا أتعلم ببيتي برج خليفة. ومن يعلمك؟ بروحي. روحك؟ أنا بالتلفزيون كلها طالع برج خليفة. أنت يبا لازم تسكن ببرج خليفة أصلاً. راح أروح أشوفه وأنام بدبي 4 days. أوه، ما شاء الله. يلا باي باي. باي. بالعافية. الله يعافيك. مع السلامة. تخان وتخيل. أنا الأفراح والأرباح والفايض وراس المال.